اديت للفن قيمته، ساهمت في رفعته، ولا همك العابسين من اللي سبب نكبته. لكل انسان يا فاتن فكرته وسكته، واخترت انت الطريق الصعب وصمدت، ولا في ضجيج لسواء المغرية بعتي. من البدء راسم الهدف واضح وصممتي، بلغت عالي القمم على الصخور سرتي، لم قلت اه كنت ام الصابرين، انت بقيتي نور كل شاشة وغيرك اتشتته. الفن كان قبل منا وبرضه حيكون بعد، بس المهم اللي اخلص له وعينيه عالغد، والغد هو جه يا فاتن واحنا هو عالوعد، نكتب كلامنا البسيط محبة وتحية يا رمز للفنانين اللي خدوها بجد. كنت اما تبكي بنبكي تأن كنا نئن، ولما تبتسم كان القلب مفتوح لك، يمكن عشان كنا لسه عيال صغار السن، لكن كبرنا ولسه قلوبنا بتروح لك. وكنت صادقة يا فاتن صدق ما هوش سهل، وقريبة منا كأنك واحنا عيلة وأهل، زي الحمامة تطير فاتن حمامة تيم، تطلع سلالم علاها فيلم بعد الفيلم، منين تجيب وقت تاكل وقت تخرج وقت بعد السنين ما انطوت ورا مرور الوقت، سنين محدش قدر يقطع عليك الحلم. وازاي قطعت الطريق بكل جدية من يوم سعيد في الطفولة لآخر الأحلام، بمثلك انتي تظل القمة مصرية في الفن دايما ومهما طالت الأعوام. يا فتنة الفن يا مصرية الطابع، انت القمر عالي نور فننا السابع، رحلة مجيدة وأمجادك بتتابع، وانتي تاريخك يشرف 1000%، فاتن حمامة كفاية الاسم في الأفلام.